أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه. ما شاء الله. ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. ما شاء الله ما شاء الله. والله يقدر الليل والنهار. ما شاء الله والله جميل. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه. ما شاء الله. ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. الله بارك الله فيك. ما شاء الله. والله يقدر الليل والنهار. أحسنت يا شيخ. إن الله قدير. ما شاء الله. علم أن لن تحصوا فتاب عليكم. الله ما شاء الله. فقرأوا ما تيسر من القرآن. سبحان الله. الله أكبر. ما شاء الله. بارك الله فيك. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون. الله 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 ما شاء الله. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون. الله أحسنت يا شيخ. اللهم زد فزد. يبتغون من فضل الله. اللهم اجعلنا منهم. ما شاء الله. وآخرون يقاتلون
في سبيل الله. ما شاء الله، أولئك هم المفلحون. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. فاقرؤوا ما تيسر منه. الله، اللهم وفقنا. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ما شاء الله، نعرة تكبير، نعرة تكبير. ما شاء الله، الله أكبر، بارك الله فيك. وأقرضوا الله قرضا حسنا. الله. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه. الله، ما شاء الله. تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. الله، ما شاء الله، بارك الله فيك. واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. الله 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 الله، ما شاء الله. إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله، التغير أحسن، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. يا أيها الإنسان ما غرك. ما شاء الله، سبحان الله العظيم. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله، ما شاء الله، تبارك الله. في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله، ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. الله، ما شاء الله، تبارك الله. اللهم زد فزد. وإن عليكم لحافظين
الله جميل، أحسنت يا شيخ. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله، سبحان الله، الله أكبر. إن الأبرار لفي نعيم. الله ما شاء الله، شيخ رئيس ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله، سبحان الله. وإن الفجار لفي جحيم. الله ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. اللهم اجعلنا من الأبرار. وإن الفجار لفي جحيم. اللهم قنا من الجحيم، آمين يا رب العالمين. يصلونها يوم الدين. الله ما شاء الله. وما هم عنها بغائبين. الله ما شاء الله، الله عليك. وما هم عنها بغائبين. الله وما أدراك ما يوم الدين. الله ما شاء الله، جل شانك. وما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله، الله أكبر ما شاء الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله، الله أكبر ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. الله ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.